سعود يسأل عن الحلق والتقصير في العمرة. يقول الآن يتواجدون بعض من معهم المقصات في نهاية المروة ويقصون لك بعض الأجزاء من الشعر لا يعممونه، هل يكون بذلك مجزئ؟ نقول بالنسبة للحلق والتقصير نقول لابد أن يستوعب الإنسان شعره، أن يستوعب الإنسان شعره أو أكثر شعره، وذلك لقول الله سبحانه وتعالى وعموم قول الله جل وعلا محلقين رؤوسكم ومقصرين. فالله سبحانه وتعالى ذكر الحلق والتقصير ولا ينصرف ذلك إلا لمن استوعب الشعر. أما بالنسبة للذي يأخذ الشعرات من ناصيته أو يأخذها مثلا من قفاه ونحو ذلك، فنقول هذا لا يسمى تقصيرا حتى بلغة العرب، لا يسمى تقصيرا، وإنما يسمى أنه نال شيئا من شعره أو قص شيئا من شعره، ولكن لا يسمى تقصيرا. وهذا أيضا موضع خلاف عند العلماء. فما هو القدر في مثل هذا؟ هذه يتفرع عن مسألة، وهي مسألة سواء كان ذلك في الحج أو كان ذلك أيضا في الوضوء، ما هو القدر الذي يجزي عن الإنسان المسح؟ لأن الله سبحانه وتعالى ذكر الرؤوس، محلقين رؤوسكم ومقصرين، قال الله عز وجل وامسحوا برؤوسكم. فما هو الرأس الذي يطلق عليه الرأس؟ نقول هو أغلب شعر الإنسان، إذا استوعبه الإنسان فإنه يسمى ماسحا. من العلماء من يقول أنه يجزي في ذلك أن يمسح الإنسان على ناصيته، وروي هذا عند بعض الفقهاء من الشافعي، ومنهم من يقول في ذلك أنه إذا مسح الإنسان مثلا الشعرات اليسيرة، وهذا أيضا قول لبعض الفقهاء من الشافعية، وذهب إلى هذا أيضا جماعة من الفقهاء من أهل الرأي. والصواب في ذلك هو الاستيعاب، أن يستوعب الإنسان أكثر الشعر، يعني النصف وزيادة. النصف وزيادة، فهذا الذي يستوعبه الإنسان. أما بالنسبة للذين مثلا يكون لديهم مقصات ويقصون الناس في نحن نقول هؤلاء دافعهم تجاري، لا يريدون من الناس مثلا أن تطبيق السنن ونحو ذلك، فينبغي الإنسان إذا أراد بأن يأتي بنسك أن يأتي بالنسك كما جاء عن النبي عليه الصلاة والسلام، والحلق أفضل من التقصير. وإذا لم يريد الإنسان أن الحلق فإنه يقصر ولا شيء عليه. أحسن الله، بارك فيك. نأخذ